صحاب برشا انتو، فؤاد ولا عمار؟ فؤاد نحبه برشا خويا. ما زلتوا لتو؟ ما زلنا نحبه خويا، عندي مده ما كلمتوش، mais عشيري هذاك، نحبه برشا برشا خويا. تحن برشا ال clubiste فؤاد ولد عمارة، الوالد الله يرحمه clubiste. مش نحن برشا ال clubiste. شوف، باش نعطيك حاجه، الحاجة ديما ديما نقولها، لليوم نقولها، الحمد لله يا ربي اللي اليوم الكورة خرجنا من الكورة بمحبة الناس، سواء يحب ال club، سواء يحب l'Étoile ولا صفاقس. الحمد لله اليوم علي زيتوني، اي واحد من اي جمعية كي يعرضني يقول لي محليك ويقول لي يعطيك الصحة ويسلم عليك. تتفكر ترفع مع فؤاد؟ والله نتذكر، كلمته قبل الماتش ديربي، قبل الماتش ساعة ونص يظل ولا ساعتين. نحكي معاه زيد تليفون، قلت له فؤاد وينك؟ قال لي، قلت له فوفو وينك ساعة؟ قال لي انا في استاد، شكون معي؟ قلت له علي زيتوني معك. ايش تعمل؟ قال لي يا اخي normal انت في مخك؟ قال لي معناها انت عارف روحك اللي انتم معناها عندكم ثقة كبيرة في رواحكم، مكلمني قبل الماتش بتاع هذه الدربي. تعادلنا فيه، هذول تعادلنا 1-1، سليتي اللي marqua. في الاخر. في الاخر هذاك. فؤاد ليه؟ فؤاد خويا، تحياتي ليه والله، صاحبي بالكدا بالكدا فؤاد وتحفون وشوف باش نعطيك حاجه، فؤاد ودمارة محبوب، هوكا clubiste، هو يحب ال club وكل شيء، جمهور معناها المكشخين يحبوه، من اي جمعية يحبوا فؤاد ودمارة. فؤاد ودمارة معناها معروف بالخفه الروح اللي فيه معناها، فهمت؟